محمود يا ماما عطس في المنديل، واحمد ضربه علشان ما كتمش العطس. محمود كده عمل الصح. هو هيموت يعني لو كتم العطسة؟ احتمال. طب هو عطس ليه؟ العطس ده بيحصل لما جسم غريب بيدخل الأنف المفروض ما يكونش موجود، زي البكتيريا والتراب والدخان وغيرهم. يعني العطس ده يعتبر حاجة طبيعية يا ماما؟ أيوة، العطس ده يعتبر آلية مناعية بتنظف الأنف من الأجسام الغريبة، ولو الأجسام الغريبة دي فضلت موجودة بتسبب مشاكل في الجهاز التنفسي. وطالما أنت بتعطس في المنديل أو في كوعك مفيش مشكلة. طيب وهي العطسة دي بتحصل ازاي؟ جسمك بينتج ضغط في الجهاز التنفسي وهو ده اللي بيطلع العطسة. هي فيها مشكلة لو كتمت العطسة؟ أيوة طبعا، العطسة دي علشان تحصل بيحصل ضغط في الجهاز التنفسي حوالي 2/1000 ضغط جوي، لكن لو كتمت العطسة مقدار الضغط ده بيزيد من 5 ل24 مرة، وده بيسبب مشاكل كتير. يعني ايه المضاعفات اللي ممكن تحصل؟ تمزق في طبلة الودن، أو عدوى في الأذن الوسطى، أو تمزق في الأوعية الدموية سواء العين أو الأنف أو المخ، وده ممكن يسبب نزيف في الجمجمة ويسبب موت. وممكن كمان الإصابة في الحجاب الحاجز، ودي مشكلة خطيرة وممكن تسبب الوفاة برضه. وكذلك الحنجرة ممكن تتضرر، أو كسر في الضلوع، أو تغير بسيط مؤقت في ضربات القلب. لو عجبكم المحتوى ما تنسوش تعملوا اشتراك، وأي حد عنده أي سؤال يكتبه لنا في التعليقات وإن شاء الله هنجاوب عليه.